السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم أصدقائي؟ رجعنا فيديو جديد وحلقة جديدة عن فورتنايت. هذا الفيديو تعتبره الفيديو الأخير من ال season الأول chapter 2 أو ال season. إن شاء الله راح تكون فيه لقطات جدا خرافية أنا مستجمعها، أو يعني في تسجيلات كثير قديمة، فحبيت أعمل لكم هيك فيديو تستمتعوا بالمشاهدة وإن شاء الله ينال إعجاب. طبعا ما تنسى بنهايته تحطنا like وتعمل لنا كمان تعليق، وإذا كنت مالك مشترك اشترك بالقناة. وبس مشاهدة متعة لنهاية الفيديو، أهم شيء تعليقك عن الفيديو، تعطيني رأيك شلون جودة الفيديوهات وكيف انطباعك عنها من أول ما بتشوفها. وشكرا لكم، مشاهدة ممتعة. One shot عندي. وين one shot؟ وين one shot؟ بس فهمني وين one shot؟ امزح معك، لا تتهجم علي. لا تتحرك بالفي، لا تتحرك، عم شوفك. نزلته knock. ايش فيكم نزل ها؟ تعال تعال تعال، قتلته قتلته قتلته، ليش فيكم؟ جبت مرة واحدة 29، ابو شالوا لي ال shield كله، يلعن حظي. ما اخذ صيد قواص فوق؟ وين في واحد تحتنا يمكن ها؟ في واحد هون تحت. نزل واحد طب knock. ما نزل knock. Knock؟ لا نزل تحت تحت. استنى استنى حسين، استنى تروح، لا حسين، زين زين حسين زين زين. خلص خليه ينزل. نزل بالمي. هو هون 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 حسين، هون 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 هون. كم واحد ضل؟ ما ضل غيرهم الاثنين ها؟ Knock. تعال تعال، وين رايح؟ نزلتهم الاثنين بس حظه نزل على المي. كيرا. نزل shot كفو. بده الطيارة. اوف نزل knock. اوه شفته. هذا رايني. بس انزل، بس شو damage واحد. امشي قرب قرب ارمي قنابل، قرب ارمي قنابل. ما قنابل انت؟ معي بس راحوا وطفش وطلع ذاك وين صار؟ هذوليك اثنين عم بيعلقوا مع بعض. ضلوا اثنين بس، هذوليك اثنين بس، هذوليك اثنين، هذوليك اثنين، روح روح، هذول اثنين ضلوا، هذول اثنين، روح روح عليهم. اوه واحد قتلته؟ كس كس كس. ضل فوق بس. نزل نزل فوق فوق. بنزل نزل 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 فوق نزل. ضرب على قنابل، ضرب على قنابل، ضرب على قنابل. دبشة دبشة 100. لا احترق احترق احترق. وين بده يروح؟ اي قتلته. انا قتلته. والله انت قتلته؟ يا حرام، اعطيته واحد قتل تحت الرصة. يا حرام، باركين يبنوا ويعذبوا حالهم، اجوا اثنين منهم قتلوا. فزت اول بطولة، yes. اذا ذبحت واحد مات واحد منهم. ما ضاع عندي، كبيت القاذف. تعال. كيف مات. انا كنت متت كمان. تعال معي معي واخيرا. جوز هون. مين بده رصاص السلط؟ هذا ورانا ورانا. قتلته. بس ما اتوقع انه هذا بده بازوكا يا خيو. قتلوه وطلعوا وين نازل. صاحبنا نزل لعنده. GG. ترى كان يرقص لو حلنا، كان لو حلنا. يا حلاوتي لي ground. تعال وينك؟ تمام تمام سمعانك هزلت. يسر سامعني؟ سامعك سامعك، سامعني انت؟ واحد قدامي. تمام. اوف. قاعد بزت علينا قنابل. ها رمى حاله، رمى حاله، رمى حاله. بدي اخليه يشتموه القنابل ده. عندي ping. انا كمان نفس الشيء. يلا موت موت موت، بقول لك موت، بس اعطيني يميني. تحتنا صار. يلا روح لك. ارضياتهم ارضياتهم شباب، ارضياتهم. بس طول بالك، انا عبي اسلحتي. نزلته للثاني. وصل فوق. قتلته قتلته اللي نزل فوق. ضل واحد منهم، ضل واحد بس. هون هون. موجود عندك؟ اه هو هون قدامي. انا خلاص المارد. وحش. دمه ابيض. ابيض. اوه GG، خطرت من ورا. اسطورة. جدا. ده هو عندي هين، تعال. ناس. شريكه شريكه لهاد. اثنين. اوه اوه SCAR. بس بشرب درع وبجي. نزلت واحد منهم knock. بس بشرب درع والحين بجي. في ناس في ناس في ناس في ناس. ايه افتح رجلك. واحد knock. كفو. شوف SCAR SCAR SCAR. ايه خالص ندم. فين انت؟ انا حلف عليه من هنا الطرف. ارمي عليه RPG. خالص قتلته. كفو يا معلم. جايك جايك والله جايك، خليني اخلع بكة. وين طاح دور؟ ايه تعال اقول لك. قتلته ولا صاحبه؟ هذا هو تحتنا تحتنا تحتنا، تعال هو وين؟ تحت تحت تحت، واحد بس. في 40. فهمني، نطقطق على العالم، سلام ركز معي. في ناس عيشوها بالباص. ناس باص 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 باص، عندي عندي باص باص باص. قتلته للأول. تعال انت علي. الله لا لا سنسفيلك، فنشني حرام. محل عنصر يا جماعة. كيف حاجة السماي؟ شو بصير قاعد؟ قنابل انزلهم ولا بلا؟ نزلهم، مش هطمع كم قنبلة. وحش وحش عليهم عليهم ضرب. نزل واحد knock. اسطورة. بسقوط كبير. 21 مرتين. جبت لنا هو له ولا للاسلحه بس. اسطورة. يلا شفت السما؟ والله هذول knock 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 knock. وينه؟ درعم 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 هون. يلا يلا. Easy easy let's go. انا بعمل بعمل. ضربه قذفر بيجي لعنده. ما ضل عندك رصاص صوت يا قصي، هدي شوي ضرب رصاص صوت. Thank you على المعلومة. ضربه قذفر بيجي لعنده. شوف ال zone الثور. لا بديش اخلص قذف بيجي هسه. ابني ابني درجة قدامك، ابني أرضية جنبك عشان تمسك البناء اللي جنبك، أرضية أرضية مو درج، أرضية مشان تمسك البناء. إيه تمام. خلاص خليه خليه يضربه، خليه يضربه، استنى شوي، خليه يضربه بعدين بس قتلوه انزل عليه. هذا تحت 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 اليمين اليمين. مر من تحتك ما شفته، يمكن من وراه فاضي. هذا ضرب قذف RPG على الارض تجيبه. ما ضل عنده هذاك حجر ولا ضل هذاك، ما ضل عنده موارد اللي بالنص. ها بس المشكلة تضرب هذا اللي عندك. ايوه اضربه. اوه اثنين هدول. هدول بدك تقتلهم يا معلم. والله هذاك طلع لك، بيطلع لك. خليك بال high ground، انا برايي افضل اشي. هلا ما عاد يقدروا يكسروا عليك. هاد ضرب عليه قاذف RPG، نزل واحد منهم. خليه يلتهوا مع بعض. وين بدك تروح؟ ها ابني اطلع ليش وين بدك تروح؟ انت لو جاي معك البازوكا كان امورك لود يا معلم. خليك خليك متخبي، لا اطلع لهم. خليك انت مع ال high ground، وخليك بال high ground خلاص. البقالة الهيلتو اكثر. اتركهم اتركهم، لا تدمج حدا، لا تدمج حدا، لا ترعب حدا، خلاص اتركه انت ابني وخليك بيني. بس اهم شيء لا تخليهم يطلعوا من عندك. ها حلو، هي دمج واحد منهم. اشرب مني. حلو، مات واحد، مات الثاني. اه والله هدول ضد بعض. اتركهم اتركهم اتركهم، قصي قصي، ضد بعض ضد بعض. نزل. في واحد مقابلك. حلو وتشك، حلو. خطوة حلوة. اوه GG. GG والله GG. من تعليماتك والله مش لعيب. لو عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل subscribe للقناة وتفعل خدمة الجرس علشان يوصلك كل جديدنا.